السلام عليكم متابعينا، اهلا بيكم في حلقه جديده من منوعات دين. بصوا بقى، جايبه لكم موضوع مهم جدا عن الحكايات المصريه والعوايد والتقاليد المصريه. انتوا عارفين ان احنا مش هنخلص، طبعا احنا محتاجين ندرس العوايد والتقاليد المصريه، يعني مجلدات زي ما انا قلت لكم قبل كده. النهارده بقى جايبه لكم موضوع مهم جدا عن الاكلات المصريه. 90% من الاكلات المصريه مش مصريه، وانا جايبه لكم بقى يعني اهم اكلتين في مصر اللي هي الكشري والمحشي. هل هم اكله مصريه ولا احنا جايبينهم منين ودخلوا ازاي مصر؟ خليكم معايا لاخر فيديو عشان نعرف ايه الموضوع ده. ساعة الحرب العالمية الأولى سنة 1914 كان الجيش البريطاني معاه الجنود الهندية، والجنود الهندية كانوا بياكلوا في الجيش أكلة اقتصادية وهي أكلة الكشري، وكان الهنود يطلقوا عليها الكوتشيري. وجم المصريين اختلطوا بالجنود الهندية وحبوا الأكلة دي. والكشري الهندي كان عبارة عن رز طويل وعدس بجبة فقط. وانتشرت الأكلة دي في أنحاء مصر، وخاصة في الحواري اللي كانوا عايشين فيها الإيطاليين. وزي ما انتوا عارفين الإيطاليين معروفين بالمكرونة، وزودوا الإيطاليين المكرونة عليها، وجم المصريين زودوا عليهم الدقة. ومن هنا بدأت الحكاية وانتشر الكشري في مصر وبقت أكلة مصرية. أما الأكلة المشهورة في مصر وهي المحشي، وإن المحشي في الأصل إن هي أكلة تركية، ويرجع حكايتها إن الدولة العثمانية لما دخلت مصر أخذت منها حاجات كتير، ومنها المحشي. والمحشي التركي كان عبارة عن رز وخضار ولحمة مفرومة، ولكن جه المصريين شالوا اللحمة وعوضوا عنها بصلصة، وانتشرت الأكلة جدا في مصر. وفي رواية تانية بتقول إن أكلة المحشي ده بيرجع أيام الروم، والروم كانوا موجودين قبل الدولة العثمانية، وإن هم اللي اخترعوا المحشي، وهو كان محشي البتنجان والكرنب. وده بسبب إن مصر كان مشهورة جدا بزراعة الخضار والكرنب، فعشان كده الروم اخترعت المحشي في مصر. زي ما انتوا بقى شفتوا ان الاكلات المصريه ما طلعتش مصريه، وانا زي ما قلت لكم 90%. بس بقى المحشي اللي هو الغريب ان ليه روايتين، ان هل هو تبع الاتراك ولا هو تبع الروم. بس انا من رايي انا كشخصي كدينا ان هو تقريبا تبع الروم، لان الروم بيقول لك يعني بسبب الخضار الموجود في مصر فهم اللي دخلوا المحشي. فما اعتقدش ان الكرنب يعني تبع الاتراك، يعني الكرنب ده بتاع المصريين. فالمحشي الكرنب ده من الاكلات اللي احنا بنحبها في مصر، وهي مصريه لان الكرنب ده مش موجود غير في مصر. قولوا لي انتوا في رايكم ايه في التعليقات، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.